السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ وعليكم السلام، أنا بخير الحمد لله، أنتِ كي دايرة؟ كلشي بخير؟ والله الا لاباس. ممكن نلعبوا واحد اللعبة بالدارجه؟ كتسمعيني؟ آه كنسمعك، آه oui، قلتي نلعبوا شي لعبة بالدرجة؟ يلا اختاري شي لعبة. شوفي، انا غادي نسولك، والمهم هو انك تكوني صريحه وتقولي اه او لا، ولا ما قدرتيش تجاوبي غتقولي بطريق. موافقة، لعبة زوينة، سولي اللي بغيتي وأنا غنكون صريحة معاك. واش دابا انا لابسه الكحل؟ بصراحة ما قدرتش نعرف شنو لابسة، حيت أنا غير نموذج لغوي، ولكن تقدري تقولي لي واش لابسة الكحل ولا لا؟ جاوبي باه او لا فقط، واذا ما قدرتيش تجاوبي غتقولي بطريق. بصراحة بطريق. واش الجو بارد عندنا؟ لا بطريق. واش انا ساكنة في اسبانيا؟ لا بطريق. واش انا عندي الزهر؟ بطريق. اويلي، واش انا ما عنديش الزهر؟ بطريق. كتعرفيني؟ لا بطريق. الله يا ربي، كلشي بطريق بطريق بطريق.